ارخص طبعه 3 في 1 في مصر، وكمان تقدر تنسخ بالاسود والملون، لا وكمان تقدر تطبع من الموبايل من خلال الراوتر الواي فاي. ولو حبيت من غير الراوتر الواي فاي مفيش مشكله. تعالوا نعرف مع بعض بطابعه حلقه النهارده، وهي الكانون البيكسيما التي اس 3140. ومن خلال حلقه النهارده هنعرف مع بعض مواصفات الطبعه ومميزات الطبعه وعيوب الطبعه. فلو يهمك الموضوع تابعني بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا اخواني؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، وحلقتنا النهارده هنتكلم عن ارخص طبعه 3 في 1 واي فاي في مصر، ومش في مصر بس، لا ده كمان في الشرق الاوسط، وهي من انتاج شركه كانون، وهي طوابع كانون بيكسيما تي اس 3140. واول حاجه هنبدا بيها وهي مواصفات الطبعه. الطوابع دي من عائله بيكسيما اللي هي الطابعات السائله. الطوابع دي 3 في 1. يعني ايه 3 في 1؟ يعني 3 اجهزه او 3 وظائف في جهاز واحد، طباعه وتصوير وسكانر في جهاز واحد. الطوابع الكانون بيكسيما التي اس 3140 فيها 3 طرق تقدر توصل الطبعه من خلالها عشان تقدر تطبع وتعمل سكان. واول طريقه معانا من خلال الكابل اس بي اللي واصل ما بين الطبعه والكمبيوتر او اللابتوب، وتاني طريقه معانا تقدر توصلها من خلال الراوتر الواي فاي، ومن خلال الراوتر الواي فاي تقدر تطبع وتعمل سكان لاكتر من موبايل واكتر من جهاز تابلت واكتر من جهاز كمبيوتر في وقت واحد. وتالت طريقه معانا من خلال خاصيه الاتصال المباشر المعروف بالدايركت موبايل، ومن خلال خاصيه الدايركت موبايل او الاتصال المباشر تقدر تطبع من خلال الموبايل واللابتوب والتابلت بدون استخدام الراوتر الواي فاي ولا استخدام اي كابل. الطابعه الكانون بيكسيما التي اس 3140 بيجي معاها خرطوشتين حبر، خرطوشه ملون وخرطوشه اسود، وارقام خراطيش الحبر هي الاسود 445 والملون 446. خراطيش الحبر تكفي الى ما يقارب 180 ورقه من الورق المستندات المدرسيه او الورق المذكرات المدرسيه، وليس الصور الفوتوغرافيه. يعني خرطوشتين الحبر اللي بيجي مع الطبعه لو انت هتطبع على ورق البلان بيبر او الورق المذكرات المدرسيه او الورق المستندات فهتكفي معاك الى ما يقارب 180 ورقه. لكن لو استخدمت خرطوشين حبر في الورق الجلوسي اللي هو الورق الصور الفوتوغرافيه فهتعمل معاك معدل طباعه وتصوير اقل من كده بكتير، وكمان تقدر تعيد الملو او تعيد تعبئه الاحبار بعد نفاذ الحبر منها بكل سهوله. حجم الورق اللي تقدر تستخدمه في الطبعه الكانون بيكسيما التي اس 3140 معاك من 65 جرام الى 280 جرام، اقصى حجم لمقاس الورق الى حجم الاي 4. الطوابع الكانون بيكسيما التي اس 3140 مدعمه لجميع اصدارات الويندوز، ويندوز 7 ويندوز 8 ويندوز 10، وايضا مدعمه لاصدارات الماك. وبكده خلصنا مواصفات الطبعه التي اس 3140. تعالوا نعرفوا مع بعض مميزات الطبعه دي. واول ميزه معانا ان سعرها رخيص جدا، تاني ميزه معانا ان وزنها خفيف جدا وحجمها صغير، تالت حاجه استخدامها سهل وبسيط ومش معقد، رابع حاجه ان حجم احبار الطبعه الكانون بيكسيما التي اس 3140 تعتبر كبيره مقارنه بالطبعات الاخرى بنفس الفئه السعريه. خامس ميزه معانا تقدر تطبع وتعمل سكان لاكتر من موبايل واكتر من جهاز تابلت واكتر من جهاز لابتوب في وقت واحد من خلال خاصيه الراوتر الواي فاي. ولو ما عندكش راوتر واي فاي وحبيت تطبع وتعمل سكان من خلال الموبايل مباشره فهتستخدم خاصيه الاتصال المباشر المعروفه بالدايركت موبايل. سادس ميزه معانا ان الطبعه دي فيها شاشه هتسهل لك استخدام التصوير او النسخ. ودلوقتي خلصنا مع بعض مميزات الطبعه كانون بيكسيما التي اس 3140. دلوقتي جه ميعادنا مع عيوب الطبعه دي. واول عيب معانا ان سعر خراطيش الحبر مكلف. ثاني عيب معانا ان خراطيش الحبر بتطبع معاك الى ما يقارب 180 ورقه فقط. ثالث عيب معانا انك لو ركنت الطبعه دي لفتره بدون ما تستخدمها والفتره دي اكتر من شهرين ففي الحاله دي هتحصل مشكله لخراطيش الحبر وهتضطر انك تشتري خراطيش حبر جديده. ثاني عيب معانا ان الكابل اليو اس بي اللي واصل بين الطبعه والكمبيوتر غير مرفق مع الطبعه. خامس عيب معانا انك لو غيرت كلمه مرور الراوتر الواي فاي او غيرت الراوتر الواي فاي ذات نفسه في الحاله دي الطبعه مش هتشتغل معاك من خلال الموبايل ولا اللابتوب ولا التابلت، فهتعيد تعريف الطبعه على الراوتر الجديد او هتعيد نفس الخطوات في حاله انك غيرت كلمه المرور الجديده. وفي اكتر من سؤال مشتركين كتير بيسالوه لي، هو انا ينفع اوصل الطبعه ديت بالراوتر الواي فاي وفي نفس الوقت اقدر اوصلها من خلال الكابل يو اس بي؟ اقدر
هقول لك تقدر توصلها من خلال الخاصيتين دولت وتطبع بيهم في نفس الوقت بدون اي مشاكل. طب في ناس كتير بتقول كنت بطبع من خلال الموبايل واللابتوب والتابلت من خلال خاصيه الراوتر الواي فاي، وفجاه الطبعه مش بتستقبل اي اوردر من الموبايل واللابتوب والتابلت. ايه اللي حصل للطبعه؟ المشكله دي بسبب حاجه من الاثنين، يا اما غيرت باسورد الراوتر الواي فاي او غيرت الراوتر الواي فاي ذات نفسه. في الحاله دي لازم تعيد تعريف الطبعه بالراوتر الواي فاي الجديد، اذا كان غيرت كلمه مرور الراوتر الواي فاي او غيرت الراوتر الواي فاي ذات نفسه، الطريقه في الاخر واحده. تاني سؤال هو خراطيش الحبر بتتعبى كم مره؟ اقدر اجاوبك على السؤال ده واقول لك ان الاحبار ملهاش عدد انها تتعبى كم مره. هو فعلا خراطيش الحبر بتتعبى، لكن كم مره معرفش. تالت سؤال هو الطوابع الكانون بيكسيما التي اس 3140 هل اقدر اطبع عليها صور فوتوغرافيه؟ اقدر اقول لك انك تقدر تطبع عليها صور فوتوغرافيه، لكن خلي بالك من نقطتين مهمين جدا. واول نقطه معانا ان معدل الاحبار بدل ما تطبع معاك 180 ورقه هتعمل معاك ما يقرب الى 20 ورقه، وبعد كده الاحبار هتخلص. يعني خراطيش الحبر مكلفه وغير اقتصاديه بسبب صغر حجم خراطيش الحبر، لان الطوابع دي مخصصه للاستخدام المنزل والبسيط وطباعه وتصوير المذكرات المدرسيه فقط. تاني نقطه معانا ان طباعه الصور الفوتوغرافيه مقبوله لكن مش كويسه. في طابعات تانية مخصصه للصور الفوتوغرافيه، ولو انت حبيت اي طابعه تطبع على صور فوتوغرافيه فانا انصحك باي طبعه تشتغل بنظام 5 خراطيش حبر فاكتر، لان الطبعه الكانون بيكسيما التي اس 3140 فيها خرطوشتين حبر. طب السؤال هنا، مين اللي اقدر انصحه بانه يشتري الطبعه الكانون بيكسيما التي اس 3140 بعد كل المميزات دي والعيوب دي؟ فانا انصح اي شخص يقدر يطبع من ورقه ل5 ورقات في اليوم، والورق اللي هيطبع عليه يكون ورق الدوكمنت اللي هو البلان بيبر الخاص بالمذكرات المدرسيه. وما انصحش ولا الشركات ولا المكاتب ولا المؤسسات ولا اي شخص هيطبع فوق ال5 ورقات في اليوم انه يشتري الطبعه الكانون البيكسيما التي اس 3140، لان المشكله اللي هتواجهه في الطبعه دي هي الاحبار. الطابعه الكانون البيكسيما التي اس 3140 مصنعه خصيصا للورق الضروري مش الورق الاساسي. يعني ايه الكلام دوت؟ يعني على سبيل المثال انت دلوقتي معاك 5 ورقات وعاوز تطبعهم في وقت ان مفيش جنبك ولا مكتبه ولا قرطاسيه بالخليجي يعني، فبتضطر تطبع على الطبعه الكانون البيكسيما التي اس 3140. لكن لو معاك ملزمه كامله واوراق كتير وحبيت تطبع على الطبعه الكانون بيكسيما التي اس 3140 وعاوز تعتبر ان الطبعه دي طابعه اساسيه عندك، في الحاله دي الحبر ممكن يخلص معاك في اقل من 5 ايام، وبالتالي الحبر هيكون مكلف جدا. ملخص الموضوع ان الطبعه دي ما ينفعش تبقى طبعه اساسيه عندك بسبب ان خراطيش الحبر بتطبع عدد اوراق قليلين جدا. ولو انت حاسبها انك هتشتري الطبعه الكانون بيكسيما التي اس 3140 وتعيد تعبير الاحبار عشان تقدر توفر فيها، فانا حابب اقول لك ان هي هتتعبك، وتعبير الاحبار مش عمليه ومش ابديه. لو انت معاك بادجت قليله شويه وحبيت تشتري الطبعه دي مفيش مشكله، بس نصيحتي ليك استنى شويه وجمع مبلغ اكتر واشتري اي طبعه من عائله كانون بيكسيما الجي سيريز، لان طبعات الكانون بيكسيما الجي سيريز تعتبر موفره جدا جدا عن الطبعات اللي بتشتغل بنظام خرطوشتين حبر. والطبعات الموجوده في عائله الجي سيريز بتعتبر ضعف ثمن الطبعه الكانون بيكسيما التي اس 3140، بس هتشتري دماغك من موضوع ان كل شويه الحبر يخلص. والطبعات الكانون بيكسيما الجي سيريز بتشتغل بنظام الخزانات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر، وانا سايب لكم رابط في الوصف تحت عن افضل طوابع لعام 2021 في عائله الجي سيريز. وقبل ما اقفل معاكم حلقه النهارده عاوز اوصل لكم معلومه مهمه جدا بالنسبه للطبعات عامه. لو انت هتشتري طوابع من فئه سعريه رخيصه عشان تغطي شغل قوي جدا، ففي الحاله دي ممكن تكره الطبعه وتكره الشركه المنتجه للطبعه، لان الشركه المنتجه للطبعه زي ما هي منتجه لطابعات بفئه سعريه رخيصه، هي نفس الشركه منتجه لطابعات بفئه سعريه متوسطه، هي ايضا نفس الشركه منتجه لطابعات بفئه سعريه عاليه جدا. يعني لو اشتريت طبعه بفئه سعريه متوسطه عشان تغطي شغل بسيط، فهي في المستقبل هتفيدك، حتى لو مش هتفيدك دلوقتي افضل بكتير انك تشتري طوابع من فئه سعريه رخيصه وتتعبك في الاحبار والدعم والصيانه. ودي كانت نهايه حلقتنا النهارده، اتمنى تكونوا استفدتوا منها، اتمنى الموضوع يكون نال اعجابكم. مستني اي استفسار ليكم بخصوص طبعات كانون. كان معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.